يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على الحبيب محمد وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى ذريته وآل بيته إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيب قلوبنا وعلى طبيب قلوبنا وعلى شفيعنا يوم العرض عليك محمد صلى الله عليه وسلم في الأولين والآخرين وفي كل وقت وحين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم عدد قطر الأمطار وعدد ورق الأشجار وعدد مكاييل البحار وعدد ما أظلم عليه الليل وأضاء عليه النهار. اللهم صل على الحبيب محمد. اللهم أحينا على ملته. اللهم احشرنا في زمرته. اللهم يا ربنا ارزقنا صحبته في الفردوس الأعلى. اللهم امين. إخواني وأحبابي في الله، ما هو أكبر قاتل على وجه الأرض؟ ايه اكبر سبب لموت الانسان على وجه الارض؟ ممكن يكون الاسلحة الفتاكة والتسليح والقنابل والاسلحة النووية، لا، ممكن يكون الاوبئة والميكروبات والبكتيريا والفيروسات لا، ممكن يكون امراض القلب والتجلطات. ايه اكبر سبب للموت على وجه الارض؟ اكبر سبب للموت على وجه الارض هو الهم، هو الهم والغم والحزن. اكبر سبب للموت على وجه الارض مدى حمل الانسان الهم القاتل الصامت. اكتر سبب الناس بتموت بسببه هو الهم. مش بتكلم ان بس الناس بتموت بسبب حد ينتحر من الهم ولا حد، لا، الامراض اللي بتيجي بسبب الهم قاتل. قال تعالى، شوف الحزن ممكن يوصل الانسان لايه. وابيضت عيناه من الحزن. ابيضت يعني ايه؟ العينين فيها سواد وفيها بياض. اتطمست معالم العين لعد باين سواد من بياض. ربنا ما قالش وعميت عيناه، قال وابيضت عيناه. اتطمست معالم العين من الحزن وشدة البكاء فلم يعد يدرى فيها سواد من بياض. هو الحزن ممكن يوصل الانسان للدرجة دي. ربنا ما قالش وابيضت عيناه من البكاء، في بكاء فرح، في بكاء، انما هنا الحزن ممكن يوصل لايه؟ الهم ممكن يوصل لايه؟ قال تعالى ووضعنا عنك وزرك. قال يعني بعض المفسرين اي همك. ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك. الذي انقض ظهرك. انقض، عارفين الانقاض؟ عارفين لما عمارة تنهار وتبقى شوية انقاض وتبقى شوية اطلال؟ الحمل ممكن يبقى تقيل على ظهر الانسان. الهم ممكن يبقى تقيل على ظهر الانسان. الغم ممكن يبقى تقيل على ظهر الانسان لحد ما الانسان ينهار، لحد ما يحول حياته الانقاض، لحد ما الحمل ينوء به ظهر الانسان. هو ممكن الانسان يوصل بسبب الهم والغم للدرجة ديت. ممكن الانسان يوصل بسبب الخوف لدرجة ايه؟ الانسان الخايف من اي حاجة، الخايف من الخوف، اللي عنده مرض خوف، اللي خايف من شيء، اللي خايف من تهديد، بيبقى عامل زي العصفور اللي جوه قفص والباب مفتوح، هو مش قادر يخرج من الخوف اللي جواه. عشان كده الخوف بيمنع الحياة مش بيمنع الموت، بيمنع ان الانسان يقدر يعيش. لدرجة ان الانسان بسبب المخاوف بيوصل لقول الله يحسبون كل صيحة عليهم. فاكر ان كل حتة ورمة طلعت في جسمه هتطلع سرطان. فاكر ان كل دوخة يبقى ورم في المخ. فاكر ان كل مشكلة يبقى بالتأكيد انا عندي مرض خطير، يبقى بالتأكيد هيحصل مصيبة. الانسان الخايف ده اشد انسان متعذب في الدنيا. الانسان اللي حتى لو مش خايف من الخوف، الانسان الخايف اللي عايش في الفوبيا بتاعت الخوف دي اشد انسان متعذب في الدنيا. انسان عايش في المصيبة قبل ما تقع. المصيبة لما بتقع ربنا لا ينزل المصيبة الا وينزل معها اللطف.
فلا تنزل مصيبة على إنسان دون أن ينزل لطف الله مع المصيبة. إن مع العسر يسرا. فربنا بيلطف القلب، وزي ما يقولك ملطف للجلد، الجلد مولع تحط ملطف تلاقيك ما عدتش حاسس بالحرق اللي في الجلد. فلطف ربنا بينزل، يا نار كوني باردة، يبقى نار الابتلاء حواليك وانت قاعد في برد وسلام بلطف الله سبحانه وتعالى اللي لطف لك قلبك ونفسيتك والواقع والظروف. الانسان اللي عايش في خوف دخل نفسه في المصيبة من قبل ما تحصل، فمن قبل ما تحصل منزلش لطف الله، فعاش في مصيبة من غير لطف. ولو لم يخف، وحتى لو حصلت المصيبة هتحصل مع اللطف مش هيحس بيها. باتت عيون ونامت عيون في امور تكون او لا تكون. ان ربا كفاك بالامس ما كان، ان ربا كفاك بالامس ما كان، ان ربا كما يقول الامام الشافعي، ان ربا كفاك بالامس ما كان سيكفيك في غد ما يكون. الانسان الخوف ممكن يوصله لفين، الهم ممكن يوصله لفين، الحزن رب اني مسني الشيطان بنصب، النصب المعاناة، النصب العناء، النصب الاجهاد وعذاب. الانسان اللي عايش في هم او غم او حزن انسان عايش معذب، وده اكبر سبب للموت على وجه الارض. الثلاث مشاعر دول، الهم، الغم، الحزن. ايه الفرق بين الهم والغم والحزن؟ الهم على حاجة مستقبلية، مهموم بحاجة لسه ما حصلتش تيجي او ما تجيش. الحزن على حاجة ماضية، شيء الذكريات لا تفارقه، بحزين على اللي حصل، حزين على اللي خسره في حياته، حزين على الفرص اللي ضاعت، حزين على الاحباب اللي فقدهم، حزين. الغم على شيء واقع هو موجود فيه فعليا. فالانسان ما بين الحزن على الماضي والغم على الواقع والهم بالمستقبل بيتدمر. الحزن والهم والغم عاملين زي نار هادية بتسوي البني ادم، بتدمر له جسمه وعقليته ونفسيته بالراحة لحد ما يبقى انقض ظهرك، لحد ما يبقى انقاض انسان، لحد ما ينهار ان استسلم لهذه الامور او ان لم يرفع الله عنه هذه الامور. طب ازاي نواجه الحاجات ديت؟ ازاي نتخلص من الاكتئاب والامراض النفسيه؟ ازاي نتخلص من الهم والحزن والغم؟ ازاي نتخلص من هذه المشاعر النفسيه المدمره اللي مهما الانسان كان في نعمه المشكله مش من براه، المشكله جواه، المشكله جوه البني ادم ما هياش براه. فهو مش حلها فلوس، مش حلها ان في حاجه جوه لازم تحصل. اسباب التخلص من هذه المشاعر النفسيه المدمره، اول حاجه الفزع الى الله واللجوء الى الله سبحانه وتعالى. ربنا رفعة الايد لله من اعظم اسباب زوال الهم والغم والحزن. ازاي؟ اول حاجه الهم والحزن، النبي عليه الصلاه والسلام بيدينا علاج 2 في 1. دواء عارفين المضاد الحيوي البرود سبيكترم كده واسع المجال اللي بيضرب كل انواع البكتيريا مره واحده، علاج النبي عليه الصلاه والسلام بيعطيه لمن اصابه الهم او الحزن، الهم بحاجه جايه او الحزن على حاجه فاتت. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم فليقل الدعاء ده: اللهم اني عبدك وابن عبدك وابن امتك. خد بالك بقى، طلقات من مدفع اليقين. انسان عنده يقين فحصل له مشكله، حصل له دين مش عارف يسدد الدين ازاي، هيتحبس في شيك، عنده ازمه تجاريه، التجارة بتاعته بتقع، عنده مشكلة في بيته، عنده أزمة صحية، عنده أزمة نفسية، عنده مشكلة أيا ما كانت هي إيه. النبي قال له 5 طلقات من مدفع اليقين من قلبك. الطلقة الأولى من اليقين: اللهم إني عبدك، إني توكيد، أنا عبدك يا رب، أنا عبدك في السراء وعبدك في الضراء، أنا عبدك وأنا سليم وعبدك وأنا مريض، وهفضل عبدك يا رب. لو اديتني الدنيا باللي فيها أنا هفضل عبدك، ولو خدت مني كل حاجة أنا هفضل عبدك، لو شافتني عبدك، ولو مرضت عبدك، لو اختنيت عبدك، ولو افتقرت عبدك، لو حصل في الغربة عبدك، في السر عبدك، في العلن عبدك، في السراء عبدك وفي الضراء عبدك، وانا جعان عبدك،
وانا شبعان عبدك. انا مهما حصل يا رب، مهما حصل ابتلاءات انا مش هتغير، انا لن اتغير مع الله، قلبي مش هيتغير معاك ابدا يا رب. قلبي جوه القصر زي قلبي جوه الكوخ، قلبي زي سيدنا يوسف جوه السجن. إنا نراك من المحسنين، على عرش وزارة المالية في مصر، إنا نراك من المحسنين. أنا يا رب معاك زي ما أنا. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك. أنا فتحت عيني معرفش سيد ليا غيرك، أنا نسبي عريق في العبودية ليك يا رب. ده أنا عبد ابن عبد، مش عبد بس، ده أنا عبد، وأهلي وأجدادي وكل البشرية عبيد عندك يا رب. دي النقطة الأولانية، أول طلقة، العزم. أنا مش هتغير، مفيش ابتلاء هيغيرني يا رب، مفيش ابتلاء هيخرجني من عبوديتي ليك يا رب. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك. 2، ناصيتي بيدك، ناصيتي بيدك. أنا واقف تايه يا رب، أنا واقف تايه مش عارف أروح فين، أنا الدنيا مقفلة في وشي وممكن في سكك مفتوحة. ايه الطريق اللي يخرجني من اللي انا فيه؟ قدني للخير يا رب، ناصيتي بيدك. امشي في انهي سكة عشان اخرج من اللي انا فيه؟ اخرجني مخرج صدق. اطلع من اللي انا فيه ده ازاي؟ اطلع من الهم والغم ده ازاي؟ ناصيتي بيدك. الناصية هي مركز اتخاذ القرار. عشان كده الله سبحانه وتعالى يقول سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، الله سبحانه وتعالى يقول فيؤخذ، يعرف المجرمون بسيماهم، فيؤخذ بالنواصي والأقدام. أول ما يطلع من تحت القبر الملائكة تفضل تضرب ناصيته وقدمه والعياذ بالله. اشمعنى الناصية؟ المكان اللي اتخذ قرار المعصية. واشمعنى قدمه؟ العضو اللي نفذ قرار المعصية. فهنا اتخذ القرار وهنا سعت القدم لتنفيذ القرار. الاتنين دول جزاء من جنس العمل. فالناصية دي مكان اتخاذ القرار. ناصيتي بيدك، خليني اخد القرار الصح، خليني امشي في الطريق الصح. قدني يا رب من ناصيتي للطريق المظبوط. عشان كده فألهمها فجورها وتقواها. قال بعض المفسرين في هذه الآية أي إما أن يلهمك الله الفجور والعياذ بالله تبقى اتخذلت، وإما أن يلهمك التقوى تبقى وفقت. الهمني الخير يا رب، الهمني الرشد يا رب، الهمني واقذف جوه قلبي الصح ايه واعمل ايه وارضيك في الازمه ازاي واخرج من الازمه اللي انا فيها ازاي. مش ممكن. كلام جبار يا اخواني، كلام عبوديه، كلام لا يقوله الا نبي مبلغ من الله. ان هذا الافق العظيم يخرج على لسان النبي عليه الصلاه والسلام في ساعه الهم والحزن. اوعى تفقد عقلك ساعه المشكله، انت محتاجه. اوعى تواجه الخوف اللي بيهجم عليك من غير الملكات اللي ربنا اداها لك. هتبقى ناقص، هتبقى عاجز، هتبقى بتواجه الخوف وبتواجه الهم وانت مهلهل زي الحمص البالي. النبي عليه الصلاه والسلام بيخليك عقلك يرجع لك قدام الحزن. 3، ماض في حكمك. الحكم هنا ممكن يبقى الشرعي والقدري، انما الجملة اللي بعدها الرسول اتكلم على الحكم القدري، فممكن دي تبقى الحكم الشرعي. ماض في حكمك. انا يا رب مش هتمرد على طاعتك. انا يا رب لما تبتليني مش هسيب الصلاة. واحدة لما جوازها يتأخر تخلع الحجاب. انا يا رب مش هتمرد على شرعك ساعة الابتلاء، مش هتخنق من الدين ساعة المشاكل، مش هقول هو ربنا عمل لي ايه، ما انا صليت وصمت اهوت وبعد كده في الاخر حصل لي مشكلة. ماض في حكمك. انا تحت حكمك يا رب، انا تحت حكمك وتحت شرعك وتحت امرك وتحت نهيك. انا لن اتغير في الطاعة ابدا، انا لن اسلك سبيل غير سبيل التدين ابدا. ماض في حكمك. 4، عدل في قضاؤك. عدل في قضاؤك، عدم التمرد بقى على قدر الله. عدل في قضاؤه. هو اللي بيحصل لك ده بيحصل لك ليه؟ هو انت عندك مشاكل ليه؟ هو انت والشيطان جاي لك بقى زي سيدنا ايوب لما حرقت ارضه وقتل ومات غنمه ومات اولاده وكان بيصلي، فذهب اليه الشيطان فقال يا ايوب انظر الى ربك الذي اخترته ووحدته وعبدته، لقد قتل الله غنمك، لقد احرق الله ارضك، لقد قتل الله ولدك.
فقال ايوب دخلتها عريانا، وانا كان حلت حاجه اما جيت الدنيا، وانا كان معايا غنم، نزلت من بطن امي وانا معايا غنم، ولا معايا صك ملكيه ارض في ايدي، ولا معايا عيلين ولادي، دخلتها عريانا واخرج منها عريانا. لو هم ما سابونيش النهارده انا اللي كنت هسيبهم بكره. هي الدنيا كده، يا تسيبها يا تسيبك. واخرج منها عريانا. سيدنا ايوب صفعه بمدفع اليقين من قلبه اول ما الشيطان جه يشككه. عدل في قضاؤك. انا صحيح حصل لي مشكله ماديه او مشكله صحيه او ازمه في بيتي او مشكله نفسيه، بس يا رب انت ما بتظلمش حد. بس يا رب يقينا انا عملت ذنب استاهل بيه ده، يقينا في حكمه من ورا الابتلاء ده، يقينا انت تريد بيا خير او تريد بيا اصلاح شيء فابتلتني الابتلاء ده عشان اصلحه. عدل في قضاؤك. عدم سوء الظن بالله. اسألك المدفع الخامس بقى والطلقة الخامسة من مدفع اليقين. اسألك بكل اسم هو لك. اسألك الهم بقى. انسان عايز يخرج من النفق اللي هو فيه، عايز يخرج من الاكتئاب اللي هو فيه، عايز يخرج من الغم اللي هو فيه، عايز يخرج من الحزن والهم اللي عايش فيهم، عايز يخرج من المشاكل اللي هو فيها. فبعد بقى ما اثبت اليقين لله الطلقة الخامسة. اسألك بكل اسم، بكل اسمائك الحسنى اللي اعرفها واللي ما اعرفهاش، بكل اسم هو لك ليس لغيرك. محدش رحيم غيرك. عشان كده ربنا ما قالش انه رحيم، ربنا قال انه الرحيم. الف ولام دي قصر حصر الله بس. ربنا انت الرحيم بس يا رب، انت الودود بس يا رب، انت القريب بس يا رب، انت اللي عليم بحالي بس يا رب، انت اللي قادر تفرج كربي بس يا رب. اسألك بكل اسم، بكل اسم يعني باسم الله الرحمن طبعا، وباسم الله الجبار ايوه عشان يجبر كسري، باسم الله الودود ايوه، وباسم الله ذي انتقام ايوه عشان ينتقم من اللي دخلني في الهم ده وفي المشاكل دي. كل اسماء ربنا خير ليك لو انت مؤمن، كل اسماء ربنا في مصلحتك وفي عزك وفي رفعتك لو انت مع الله، سواء اسماء الترغيب او اسماء الترهيب، سواء اسماء الجمال او اسماء الجلال. اسألك بكل اسم هو لك. اجمال وبعد كده تفصيل بقى. سميت به نفسك في اي دين، في كل عالم من عوالم السماوات والارض، او انزلته في كتابك القرآن اسماء الله الحسنى في خواتيم الايات، او علمته احدا من خلقك السنة زي النبي عليه الصلاة والسلام او الملائكة او حملة العرش، او استأثرت به في علم الغيب عندك. يبقى اسماء الله الحسنى 99 اسم. غلط. ليه؟ 99 اسم دي المسابقة اللي النبي عليه الصلاة والسلام تعبد الأمة بيها. اللي يقدر يعد 99 اسم من ربنا ويعرف معانيهم إن شاء الله يبقى من أهل الجنة. إنما أسماء الله لا حدود لها ولا حصر لها، ولكن ربنا أعلمنا منها ما يكفينا لتحقيق العبودية وما يكفينا للدخول على الله في أي نوع من أنواع المشاكل وفي أي ظرف من ظروف الحياة. ربنا ادانا أسماء من أسمائي، ولكن أو استأثرت به في علم الغيب عندك. عايز ايه بقى بعد كل ده؟ عايز ايه بعد كل ده؟ ان تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي. انا يا رب مش بسألك الاول ان الدنيا تتصلح، لا، والدين الاول يا رب. ربيع، خلي قلبي ربيع يا رب. انا مش عايز يبقى جوايا خريف، مش عايز يبقى جوايا شتاء، مش عايز يبقى جوايا جليد، مش عايز يبقى جوايا هم. انا عايز يبقى جوايا فرحة، انا عايز يبقى جوايا جنة، انا عايز يبقى جوايا زي الدنيا وهي ربيع. ان تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي، يبقى جوايا جنة مثمرة من جميع انواع الرياحين والثمار. ونور صدري، نورها لي من عندك يا رب، نور لي قلبي ونفسي يا رب، ما تخليهاش مظلمة من جوه يا رب. الربيع اصلا المطر اللي بينزل يخلي الارض جنة، المية. ونور صدري، النور، فيش مكان من غير مية ونور ينفع. المسجد ده لو ما فيش فيه لا مية ولا نور مين يقدر يصلي فيه؟ بيتك لو ما فيش فيه مية ونور مين يقدر يسكن فيه؟ القرآن هو المية والنور. وجلاء حزني وذهاب همي. وجلاء حزني، اجعل القرآن العظيم جلاء حزني يا رب. القرآن يعالج
كل الماضي اللي جوايا، يعالج كل بؤر الحزن اللي جوه قلبي على الماضي بتاعي وعلى الحاجات اللي خسرتها وراحت مني، وذهاب همي. خلي القرآن يا رب ينزل على كل بؤرة خوف جوه قلبي، خوف من بكرة، خوف من المستقبل، خوف من عدو بيهددني، خوف من اي حاجة حصلت لحد شفته قدامي وخفت انها تتكرر معايا انا، خوف من عوارض الايام، خوف من ابتلاءات الاقدار، خوف من اي مشكلة يا رب من مشاكل الدنيا الرهيبة، وذهاب همي. خلي القرآن يا رب ينزل بلسم على قلبي كده، البلسم بتاع القرآن ينزل على قلبي بيسيب قلبي ولا في حزن على حاجة فاتت ولا في هم من حاجة جاية، قلب عايش في ربيع، قلب عايش في جنة، قلب فرحان ما يعملش كده غير القرآن بدعاء الله سبحانه وتعالى. يبقى النبي عليه الصلاة والسلام علمنا، عايز تخلص من الهم والحزن من مشاعرك تجاه الماضي والمستقبل، ايوه ادي الدعاء اهو. طب عايز كمان تأكد بقى، حباية صبح وبالليل، الحباية اللي فاتت دي حباية عند اللزوم، لما تحس انك مهموم ومتضايق تقوم تقول الدعاء اللي فات ده. طيب في حاجة بقى مستمرة مدى الحياة، حباية صباحا ومساء مدى الحياة، ايوه اذكار الصباح والمساء. ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم انه علمنا دعاء لذهاب الهم والحزن، قال عليه الصلاة والسلام اللهم اني، ده في اذكار الصباح والمساء بعد الفجر وبعد العصر، اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن، برضه هو هم اللي جاي وحزن على اللي فات، واعوذ بك من العجز والكسل. طب ايه اللي جاب العجز بعد الهم؟ لان الهم بيشل، لان الانسان اللي شايل هم مشلول. انت لو طالب لو شلت هم الامتحان فوق درجة معينة، لان في هم دافع للعمل وهم دافع للشلل. الهم لما بيزيد بيشل البني ادم، بدل ما يفكر يقعد مكانه مبطوط كده لحد ما يموت، بدل ما يقوم يذاكر يقعد محبط ما هي ضاعت خلاص، بدل ما ينزل يشتغل يقعد مكدود كده اهو. فالنبي استعاذ من العجز والكسل بعد الهم، لان الهم بيشل الانسان وبيشل طاقته، مش هيفيدك بحاجة. الهم مش هيفيدك بحاجة، قوم اشتغل، قوم صلح. اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن. يا سلام بقى لما ربنا يستجيب بقى وتلاقي قلبك كده وصدرك ايه راح منه الاحساس الرهيب اللي كان شلك ومقعدك ده. اعوذ بك من الهم. الناس شايله هم كل حاجه الايام دي، شايله هم الرزق وشايله هم الجنيه وشايله هم لقمه العيش. احد السلف يقول لو ان حبه الحنطه، حبايه القمح اللي بيتعمل منها رغيف العيش، لو ان حبه الحنطه صارت بدينار، دينار 4 جرام ذهب، يعني الوقت جرام الذهب بكام؟ يعني حوالي 2000 3000 جنيه كده. يعني لو بقت حبايه القمح، شوف بقى احنا عايزين كام 100 حبايه قمح عشان رغيف العيش الواحد، لو الحبايه بقت ب 3000 جنيه، لو ان حبه الحنطه صارت بدينار لما خفت على رزقي. الله اكبر. ليه؟ لان رزقي بيد الله سبحانه وتعالى. مش هخاف لانها بايد ربنا. هو ربنا عنده ال 3000 جنيه غاليين؟ هو اللي بيصرف على لقمة عيش ربنا، اللي بيأكلني ربنا. ربنا مش فارقة عنده حباية القمح بمليم ولا حباية القمح بمليون جنيه، مش فارقة. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة. قدرة ربنا يستوي فيها كل شيء، وغنى الله يستوي بعده كل عطاء، ورحمة الله يستوي معها كل عفو وكل تجاوز عن ذنب. الله صفاته فوق كل مشاكلك، ما تخافش، بس انت ارتكن الى الله، قوي الى الركن الشديد سبحانه وتعالى. عمر بن عبد العزيز وهو بيموت خليفة بقى عنده 12 ولد، فما سابلهمش حاجة من فلوس الخلافة، ما بينهبش فلوس دولة ولا أي حاجة، فأولاده فقراء، فقالوا له أوصي إلى أولادك قبل ما تموت كده قرار ملكي بس كده من الديوان الملكي لأولادك، أي حاجة بس كده، حاجة بسيطة، كل واحد مليون دينار ولا حاجة صغيرة كده من الحاجات الصغننة دي. فقال إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، إن كانوا صالحين فسيتولاهم الله. يقول أحد السلف فلقد رأيت أحد أبناء عمر بن عبد العزيز وهو ينفق 80 فرسا في الجهاد في سبيل الله، بيتبرع ب80 فرس للجهاد في سبيل الله. 80 فرس خيل حرب عسكري مش اي فرس. ولقد رأيت احد ابناء سليمان بن عبد الملك
اللي ساب لاولاده بقى مال الدوله، احد ابناء سليمان بن عبد الملك، وهو يسال احد ابناء عمر بن عبد العزيز، هو بيستلف ولا بيطلب فلوس ولا بيطلب عطيه من احد ابناء عمر بن عبد العزيز، وهو يتولى الصالحين. هذا حق من الله سبحانه وتعالى. طب الغم بقى، طب انا الهم على اللي جاي والحزن على اللي فات، طب الغم بقى، انا دلوقتي مغموم، انا دلوقتي عندي واقع، انا دلوقتي جوه مشاكل فعليه، انا لا عندي ذكريات أليمة ولا عندي مشاكل خايف احسن تحصل، انا فعلا في مشكلة. قال تعالى: ونجيناه من الغم، نجيناه من الغم. طب حلوة قوي دي، ده في حاجة نجت سيدنا يونس من الغم، اللي هي ايه؟ فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. يبقى الدعاء ده ينجي من الغم. يبقى زي ما خدنا دعائين كده للهم والحزن، خدنا دعاء للغم، عشان لما نقول يا رب احنا بنقول يا رب قصاد الثلاث مشاكل اللي فتكت بنفسية الناس ودمرت حياة الناس. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. لا اله الا انت، الاول مفيش غيرك انت بقى. هو سيدنا يونس بيقول الدعاء ده فين؟ هو قام اتوضى وصلى ركعتين على سجاده الصلاه ورفع ايده بقى كده ايه بعد ما اتعشى بقى وفي سجاده الصلاه. سيدنا يونس بيقول الدعاء ده جوه اكبر سجن اتسجنه انسان في تاريخ البشريه، جوه اصعب لحظه غم اتغمها بني ادم في تاريخ البشريه. ده كان في بطن حوت جوه البحر، سواء جوه الخليج العربي، جوه البحر المتوسط، ايا ما كانت بقى القول الحدث. سيدنا يونس الحوت ابتلعه فين؟ تخيل جوه المحيط الهادي، واحد جوه بطن حوت 3 ايام واقف يصلي ويستغيث بالله بكلمه واحده: لا اله الا انت سبحانك. شوف سبحانك بقى اللي طلع من بطن الحوت دي شكلها ايه؟ لا اله الا انت، مفيش حد يملك حاجه غيرك. انا هنا لو معايا واتس ولا سوشيال ميديا ولا انستجرام، مين اللي هيجيلي اصلا؟ ولا مين اللي هيحس بيا؟ ولا مين اللي هينقذ انسان في ظرف بالمنظر ده؟ لا اله الا انت سبحانك. سبحانك يعني ايه؟ مش انت يا رب اللي انا دلوقتي في مشكلة، مش انت يا رب ما ظلمتنيش، سبحانك. سبحانك يا رب انك تكون ظلمتني بالكرب اللي انا فيه ده. امال ايه اللي جابك هنا؟ اني كنت من الظالمين، انا اللي استاهل، انا اللي عصيتك، انا اللي خرجت من سبيل الدعوة بدون ما استأذنك يا رب، انا اللي سبت قومي وقررت تركهم لما اعرضوا بدون استئذانك، انا اللي عبقت عن حكمك علي بالدعوة اليك. اني كنت من الظالمين. انا زي الدعاء الاولاني: عدل في قضاؤك، انت ما ظلمتنيش، انا اللي جبته لنفسي بذنوبي او بغفلتي. النبي عليه الصلاة والسلام مر على قوم مبتلين، ناس بقى مثلا كده اما تعدي على بلد مثلا تلاقي كلهم بطنهم منفوخه، ربنا يحفظنا جميعا، وعندهم استسقاء وعندهم صفرة وكلهم الامراض مسكتهم وكلهم كبدهم وكلتهم فيها مشاكل. فالنبي اصلا مر على مش واحد مبتلى، قوم مبتلين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اما كان هؤلاء يسألون الله العافية؟ هم دول ما عندهمش حاجة اسمها التحسب الابتلاءات اللي جاية بالدعاء لله. فأول سبب لرفع البلاء، أول سبب الدعاء والتوسل والربانية والوقوف على باب الله والتضرع إلى الله والدخول على الله من باب الأسماء الحسنى. أما كان هؤلاء يسألون الله العافية؟ انت سليم واللي قاعد جنبك مريض، هو انت فكرك ان المرض يعني مش هيجيلك في يوم من الايام؟ طب اعمل ايه؟ ادعو الله في الرخاء يذكرك الله بالغنى والشفاء في البلاء. استدفع الابتلاء من قبل ما انت تستنى ما الابتلاء ينزل وبعد كده تدعي. اعمل بيسموها البروفلاكسس، الوقاية. اوقي نفسك بدري، ابعد الابتلاء عنك من بدري، وقف حراس من بعيد كده واقفين يدفع بهم الابتلاء عنك. ايه الحراس دول؟ اما كان هؤلاء يسألون الله العافية. الدعاء والتوسل وحسن العلاقة بالله سبحانه وتعالى تدفع عنك ما لا تتخيله، تدفع عنك وقني واصرف عني شر ما قضيت. الدعاء قني واصرف عني شر ما قضيت. يا رب لو كان في مشكلة جاية كده، في مرض جاي، في ابتلاء جاي، في أزمة مادية جاية، في أزمة نفسية جاية، في ظالم هيتسلط عليا، في حاجة، قني
واصرف عني. 2 قني واصرف عني شر ما قضيت. يا رب لو في اي حاجة تعمل لي مشكلة من بعيد بعيد كده يا رب، قني واصرف عني شر ما قضيت. قصة كبيرة جدا ان الانسان يفهم ازاي يتعامل مع الهم والغم والحزن بالربانية والتوسل الى الله. السبب الثاني من اسباب النجاة من الهم والغم والحزن، السبب الثاني هو الوقاية من اكبر سبب اصلا للهم والغم والحزن. ايه اكبر سبب للهم والغم والحزن؟ حب الدنيا والتعلق بالدنيا. ما هو دايما اقابل واحد انا جالي مرض نفسي، ليه يا ابني؟ انا خطيبتي وتعلقت بيها وبعد كده سابتني فانا دخلت في مرض نفسي. يبقى تعلق بواحده معينه. اي حد بقى يقول لك انا بقى، ما هي الدنيا كده يا اخوانا. ما هو ربنا قال لنا في 6236 ايه ان الدنيا هتسيبك، انت هتسيبها. انت مصدوم ليه؟ لكأنك فوجئت بايه؟ ما هي دي حقيقتها. كلنا ما بيفهمش الدنيا غير بعد سن ال40، بعد بقى ما بيلاقي فجأة مثلا والدته ماتت، وما كانش متخيل، هو بيحسب ان الدنيا هتكمل كده، وبعد كده ابوه مات، وبعد كده صاحبه انتيمو مات، وبعد كده هو فجأة مش عارف مرض بايه، في ايه، بيقعد يتجعز لحد ما في الاخر بس فهمتك يا عم. طب ما كنت تفهم من بدري، ده انت فهمت متأخر قوي. انت جيت تعرف حقيقة الدنيا، ما تعرف حقيقة الدنيا من القرآن، ما كنت تصدق ربنا من الاول بدل ما تكتشفها بالصدمات والخبطات اللي سابت ندب وشروخ عميقة جوه نفسيتك. ما تعرف حقيقة الدنيا. التعلق بالدنيا من اكبر اسباب الهم والغم والحزن، التعلق بالدنيا. حب الدنيا طريق ضلمة، اوله كده. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من اصبح، ده احنا لسه على صباحية ربنا اهو، لسه على الصبح اهو، لسه بنقول بسم الله الرحمن الرحيم. اصبح بيفتح عينه كده والدنيا همه، وفي رواية والدنيا نيته، ناوي اماله احلامه كلها دنيا صاحي عشانها. وفي رواية والدنيا همته، همة عزيمة تحدي إرادة، بس في الدنيا كل القصة بتاعته دنيا. من أصبح والدنيا، وفي رواية من أصبح والدنيا أكبر همه، من أصبح والدنيا همه فرق الله عليه شمله، شتات، يعيش مروش مشتت، مش عارف يركز، عنده مشكلة في كل حاجة، مشكلة في كل حاجة في حياته. فرق الله عليه شمله، وفي رواية فرق الله عليه ضيعته، وجعل فقره بين عينيه، زي اللي عينيه اتحولت على قلم محطوط ما بين عينيه كده، مش شايف غير نقطة النقص اللي عنده. ما هو شايف ان ربنا اداله وسامة، او ان ربنا اداله شهادة، او ان ربنا اداله نسب، او ان ربنا اداله مال، او ان ربنا اداله قبول اجتماعي، او ان ربنا اداله ذكاء، او ان ربنا اداله دين، او ان ربنا اداله صحبة وسند، او ان ربنا، مش شايف الكلام ده. هو شايف الحاجة الناقصة بس. فان اعطوا منها رضوا وان لم يعطوا منها. هو مش عايز غير حاجة واحدة من ربنا. اذا هم يسخطون، اذا الفجائية، ينقلب انسان تاني مع الناس، مع الله، ينقلب مع الله. انسان هو قصته مع ربنا في نقطة واحدة، وجعل فقره بين عينيه. يبقى عنده ملايين ومش شايف غير المشكلة الصحية اللي عنده، يبقى عنده كل حاجة ربنا اداله ومش شايف بس غير ان هو معرفش ياخد شهادة معينة كان نفسه فيها، مش شايف غير النقص. ليه؟ مش بتحب الدنيا؟ يلا يا عم بقى شوف الدنيا عاقبة حبها ايه. ولم يأته من الدنيا الا ما كتب الله له فيها. وفي النهاية جري الوحوش غير رزقك مدحوش. ولم يأتيه من الدنيا يا ابن آدم لو إن رضيت بما قسمته لك أرحت قلبك، وإن لم ترضى فوعزتي، لا ده أثر من أثر بني إسرائيل، فوعزتي لأسلطن عليك الدنيا، أسلطن عليك الدنيا ترقد فيها كرقد الوحوش في البرية، ثم لا ينالك منها إلا ما قسمته لك وكنت عندي مذمومة. فأنت هتروح فين؟ إلى أين؟ ده بدايتها بس كده، من أصبح والدنيا همه بس. طب ونهايتها؟ نهايتها ربنا سمى بها سورة من أسماء القرآن اسمها سورة النازعات. والنازعات غرقة، مدى المنازعة الآلام اللي بتبقى في جسد الإنسان المتعلق بالدنيا ساعة ما روحه بتتاخد من الدنيا، مش قادر. الجسم ماسك في الروح، الجسم ماسك في الدنيا، مش قادر يتخيل إنه هيسيب الدنيا دي. ودخل جنته وهو ظالم.
دخل جنته يعني دخل حديقته جنته، هو ما بيفكرش ان في جنة غير الدنيا. فربنا عبر عن دنيته بجنته لانها حظه من الدنيا والاخرة، هو مش هياخد غيرها بسبب عبادته ليها والعياذ بالله، وهو اصلا مش شايف غيرها. فربنا قال ودخل جنته، هي دي، هو ما عنده ان هي الا حياتنا الدنيا. بتكلمنا عن ايه؟ كلمنيش عن الاخره يا عم، وقت الله يعين الله. انا الوقت عايز اتمتع، فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم. انا لازم اتمتع، والخلاق هو ان يتمتع الانسان بنعيم الاخره في الدنيا. كلمنيش عن اخره دلوقتي، انا عايز هنا، انا عايز الجنه هنا الاول، انا عايز المتع هنا الاول، وبعد كده في الاخره ان شاء الله باذن الله قصه قلمين كده على وشي من الملائكه وما عدتش تعمل كده تاني واجري على الجنه بقى وخلاص. هو ده الامر، هو ده الامر. زي ما قال ابو لهب كده تبا لك الا هذا جمعتنا. يعني لو كان موضوع يتعلق ببهايم، ولا يتعلق بان اسهم البورصه زادت، ولا يتعلق ان في سعر الحديد زاد، ولا يتعلق انت جمعنا عشان تقول لنا جنه ونار. جنه ونار مين يا عم؟ احنا فاضيين للكلام اللي انتوا بتقولوه ده. وهكذا الى ان ينتهي السوره بقول الله والنازعات غرقا. وما بينهما بقى، ما بين اصبح والدنيا همه، وما بين النازعات غرقا، ما بين مشهد البدايه والنهايه بتوع محب الدنيا، ما بينها قال تعالى لا تمدن عينيك. في ناس عينيها هتطلع من مكانها مع كل برج فخم، مع كل عربيه حلوه، مع كل واحده حلوه ماشيه جنب واحد، مع كل عينيها تطلع. لا تمدن عينيك الى ما متعنا به. متع، هو شايف قدامه ناس بتتمتع فعلا. ربنا قال ما متعنا به ازواجا. ازواجا دي بعض المفسرين قال يعني واحد ماشي كده شاب كده جميل وغني وراكب عربيه من هنا من هناك، وجنبه واحده ملكه جمال، مراته بقى معاه فلوس بقى وبيتقدم احسن حاجه يقدر يتقدم لها. فالمنظر ده يجي واحد فقير كده يبص كده، الا طب ما انا عايز كده انا كمان يا رب، انا عايز ابقى زي ده، وعايز اتجوز واحده زي دي، وعايز اركب عربيه زي دي. فربنا بيقول لا تمدن عينيك يا عم، والله ولا تسوى المنظر ده من اوله لاخره الى ما متعنا به ازواجا منهم. ليه ما يسواش؟ ليه؟ زهره الحياه الدنيا. شفت الزهره بتورد وتطلع ريحه يومين وبعد كده تدبل، كل ده هيدبل. لا احب الافلين، كل ده هيقفل، كل ده انت. زهرة الحياة الدنيا زهرة عمرها قصير، او ربنا جاب اقصر عمر لحاجة جميلة على وجه الارض. عمر الزهرة عمرها قصير قوي، الدنيا عمرها قصير، المتعة عمرها قصير قوي، الفرحة بالدنيا عمرها قصير قوي. هي الدنيا كده نكد. زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه، قال المفسرون لنفتنهم فيه اي لنعذبهم به. اوعى تفتكر ان اللي عايش في فلوس ومش لازم يبقى، ممكن يبقى انسان متعذب اصلا، ممكن يكون اللي هو فيه ده ان لم يكن من اجل الله او ان لم يتقي الله فيه يبقى مصدر عذاب عليه ومصدر شقاء عليه. فهو عايش متعذب. لنفتنهم فيه، اولها عذاب اخرها عذاب ما بين عذاب. وبعد ما يموت بقى افرايت ان متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يعدون ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون. خلوهم بقى يتفرجوا على كل الكليبات ويسكنوا كل العمارات ويمشوا مع كل الستات ويلبسوا كل الموديلات ويتفرجوا على كل القنوات ثم جاءهم ما كانوا يعدون. يروحوا فين يعني؟ ما هو اخرها واحد ومعروف. كما اننا نوقن بالله فنوقن بالعاقبه. ثم جاءهم ما كانوا يعدون ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون. سماها المفسرون ازهد ايه في كتاب الله. ميمون بن مهران دخل على الحسن البصري فقال عظني. ميمون بن مهران بقى ده واخد ابنه معاه بقى، يلا يا ابني شفت الحسن البصري اللي الكلام بتاعه شبه كلام الانبياء، الواعظ الجبار اللي الامه كلها بتروح تحضر له الدروس بتاعته، تعالى بقى يا ابني من ايه نساله سؤال كده. فبيقول له عظني. فقال له افرايت ان متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون. فخرج ميمون بن مهران فابنه بيقول له يا ابي ما قال لنا شيئا. هو ده اللي انت بتقول لي الداعيه اللي ما حصلش ما قالش حاجه. فقال يا بني لقد قال آية لو عقلتها لجعلت في قلبك كلوما وكلوما. ده هتشرح قلبك من الجراح اللي هتعملها فيها لو انت فهمت الآية اللي قالها ده ايه، لو انت عسيت في هذه الآية التي صدعت قلب ميمون ابن مهران رحمه الله. اخواني واحبابي في الله، في النهاية طب ومن جعل الآخرة همه ومن جعل الآخرة همه. طب الإنسان ورواية من جعل الآخرة همته همه. طب وفي النهاية من جعل الآخرة نيته، اللي صاحي ناوي بقى أنا النهاردة لازم أقرب من ربنا،
انا النهارده كل حاجه هعملها حتى مع زوجتي، حتى مع اولادي، حتى في شغلي سارجو بها وجه الله. انا النهارده لازم اعبد ربنا وابقى انسان مقرب من ربنا. ومن اصبح والآخرة همه جمع الله عليه شمله. يبقى انسان ايه؟ راحة البال، مش مشتت. جمع الله عليه شمله وجعل غناه في قلبه. مش غناه في فلوس، ولا غناه جيبه في فلوس، ما بيفكرش اصلا جيبه في فلوس ولا لا، فكرش اصلا موديل العربيه اللي هو راكبها ايه، فكرش اصلا، حسبهاش اصلا. ليه؟ هو انا دلوقتي لو قلت لك ما تشوف لي كده الله يكرمك انت في جيبك فيه شويه رمل قد ايه؟ انت مجنون؟ انت مخك في حاجه؟ هو في واحد بيعد الرمل اللي في جيبه ده؟ المجانين اللي بتعد الرمل اللي في جيبه اهو ده بالظبط كده. فلوس مين يا عم؟ هو انا ماشي مستقوي بك اصول وبك اجول زي ما النبي عليه الصلاه والسلام قال. شفت ان الوزير كده ماشي بالعربيه بتاعته على الطريق السريع مخالف ولو جه ظابط مرور جه يقول له رخصتك، يقول له ده انا احطه تحت درسي، انت مش عارف انا ابن مين ولا ايه؟ فالنبي بيقول لربنا كده بك اصول وبك اجول. هم مش عارفين انا عبد مين ولا ايه؟ هم مستغربين انت بتعمل كده ليه؟ واقف في وش الدنيا وبتبعت لملك الروم تقول له اسلم تسلم، وبتبعت لملك الفرس ايه في ايه؟ مين اللي واقف وراك يعني؟ انت مالك عامل كده؟ فبيقول له ربنا بك اصول وبك اجول. مش عارفين ان انا عزتي بيك يا رب. زي موسى لما دخل على فرعون، سيدنا موسى دخل على فرعون كلموا عن الله كلام، ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه رب. فهو يعني فرعون اتجعز، هو تقالوا ربهم ده يعني الملك اللي بعد الحاكم اللي بعده. قال فمن ربكما يا موسى؟ هو انت مين الحاكم اللي بقى؟ هو مش فاهم ان سيدنا موسى يتكلم عن الله الذي في السماء. فرعون اتجعز، انت مالك يعني فارد صدرك قوي كده ليه وانت داخل مطمن قوي كده؟ يقينا انت وراك حد جبار بقى، ملك من ملوك الاشوريين ولا ملك من ملوك الكنعانيين، ولا انت بالتاكيد في وراك حد سندك. سيدنا ربنا الذي اعطى كل شيء. انت قصدك طب تعالى انتوا طلعتوا من النوعيه ديت، طب تعالى بقى ما نتعامل معاكم. الناس الذين لا يعرفون من هو الله فيعبدون الدنيا هم اللي بيخسروا في الاخر. ومن اصبح والاخره همه جمع الله عليه شمله. بدأها براحه بال وجعل غناه في قلبه. غناه في يقينه بالله. فهو مش الباقي ده بالنسبه له شويه رمل اصلا. سهله، نفسي في حاجه يا رب وهسعى ربنا لو رفعت حجرا لوجدته تحته ذهبا كما يقول عبد الرحمن بن عوف. واتته الدنيا، الله اكبر، مش واتاه المال، مش واتاه الرزق، واتته الدنيا باللي فيها تحت جزمته. ومش جرى وراه جري الوحوش ده اللي جت لحد عنده. واتته الدنيا وهي راغمه مناخرها في الرغام اللي هو التراب، الرغام التراب، وهي راغمه مناخرها في التراب، مذلوله مكسوره، مش جايه متنططه. ممكن واحد مراته زعلت منه قعد يصالح فيها ويسوق عليها المراسيل ويتودد لها، طب ارجعي وانا والله ما، فهي رجعت له، بس رجعت له وهي زلاه، رجعت له وهو ما يقدرش انت معاه. فممكن الدنيا بتيجي الواحد وهو اصلا بيبص ده ورجليها، انما دي جات له راغمه مكسوره تحت رجليه. ومن معاني الراغم في اللغه انهم لما كان يبقى في زمان جمل مستقوي بنفسه كده ومش راضي يسمع الكلام، يقوموا جايبين عاملين له خرم فتحه في الحاجز اللي ما بين فتحتي الانف، الحاجز اللي جوه ده حساس جدا، ويقوموا رابطينه بحبل منه، فيبقى الحبل مربوط من الحته الرهيبه في الالم دي، ويجروه منه. لو جه يحود يمين ولا شمال يقوموا شادين الحبل يتجنن من الالم، فيمشي على العجين ما يلخبطوش. اهو ده من معاني الراغم في اللغه، ان الدنيا جايه ما تقدرش انها تعصيه. واتته الدنيا، هو ده الذين سعوا وراء الدنيا الى اين ذهبوا. طب الذين سعوا الى رضا الله كانت نهايتهم مع الدنيا واتته الدنيا وهي راغمه. كانت نهايتهم مع الدنيا وخروا له سجدا. كانت نهايتهم مع الدنيا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض. كانت نهايتهم مع الدنيا يرسل السماء عليكم مدرارا. كانت نهايتهم مع الدنيا اعظم مما يتخيل اي احد، لانهم اختاروا الطريق الصحيح والسبيل الصحيح وهو سبيل الله. اقول قولي هذا واستغفر الله.
الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى. اللهم لك الحمد كله، ولك الملك كله، وبيدك الخير كله، وإليك يرجع الأمر كله. اللهم صل على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم في الأولين والآخرين وفي كل وقت وحين. أما بعد، إخواني وأحبابي في الله، من أسباب ذهاب الهم والغم والحزن إن يكون لك صديق تعرف تتكلم معاه، إن يكون لك حد تعرف تتشاور معاه وتتكلم معاه. وإحنا عندنا في المجتمع بتاعنا يعني اللهم بارك، يعني حدش لاقي حد يتكلم معاه، لأن أصلا مفيش حد أصلا بيعرف ينشئ علاقة مع النبي عليه الصلاة والسلام. لما نزل له سيدنا جبريل والنبي تحير، مين ده؟ ايه الفجأة اللي جالي في المكان بتاع الغار ده وقال لي الكلام الغريب اللي قاله لي ده وسابني ومشي؟ ده جن؟ لا، مش ممكن يكون جن. طب انس؟ مستحيل طبعا. طب ملك؟ طب لو ملك من عند ربنا يعني انا هبقى نبي؟ طب ما قاليش ليه؟ النبي عليه الصلاه والسلام كان هيموت عليه الصلاه والسلام، يعني بيصف الحاله اللي وصل لها النبي عليه الصلاه والسلام. فرجع يرجف بها فؤاده، قلبه بيترجف من اثر الخمس ايات بتوع سوره اقرا ومن الهول الموقف اللي هو فيه عليه الصلاه والسلام. اول ما جري على مين؟ على السيده خديجه. النبي كان صاحب ابو بكر، انما ما جراش على صاحبه، جري على مراته، جري على مراته عليه الصلاه والسلام. انت مراتك من النوع اللي انت لو عندك مشكله هتجري عليها؟ طب لو في واحده بقى سمعانه، انت لو جوزك عنده مشكله هيجري عليكي؟ طب سيبك بقى من مراتك وجوزك، انت عندك حد لو حصل لك مشكله تجري عليه؟ انت عندك حد لما يحصل لك مشكله تقعد تتناقش معاه فيها؟ عندك حد؟ انت اصلا انشأت علاقه باي شاب من الشباب اللي قاعد معانا. ربنا لما اتكلم عن الزوجه قال وصاحبته يعني دي صاحبتك. انت قبل ما بتتجوز واحده تبقى يعني للامور الجسديه، انت بتتجوز واحده تبقى صاحبتك في الدنيا. انت انشأت العلاقه دي مع زوجتك. طب انت انشأتها مع حد من اصحابك؟ طب انت سيدة خديجه لما النبي عليه الصلاه والسلام اشتكى لها عليه الصلاه والسلام، خدته قالت له كلا والله لا يخزيك الله ابدا، انك لتطعم المسكين وتحمل الكل وتقري الضيف وتصل الرحم وتعين على نوائب الحق وتكسب المعدوم. هلم بنا الى ورقه بن نوفل، وخدته واتحركت وراحت لورقه بن نوفل. النبي رجع فاهم الموضوع ايه عليه الصلاه والسلام. في ناس بقى كل ما بتروح تشتكي لها يطبطب عليك. لا يا اخي والله انت عامل، انت زعلان يا اخي، ان شاء الله ما تخافش يا عم، انا مش عايز حد يطبطب عليا. الطبطبه بتاعتك ده هتخليني ما اكلمكش تاني اصلا، هتخليني اعمل لك شيفت ديليت من قائمه اي حد ممكن اتناقش معاه في مشكله عندي. حل معايا، فكر معايا، قول لي كلام عملي اخرج بيه. انما الاساس انت اصلا عندك صاحب صدق بجد، عندك حد بجد لما تقع في مشكله تتناقش معاه وتتكلم معاه. انت لازم اللي انت عايزه يبقى معاك كده انت تبقى معاك كده، انت نفسك تبقى الاول كده مع اللي قدامك عشان اللي قدامك يبقى معاك كده. من اسباب علاج الهم والغم كثير من الناس اللي تعرضت للهم والغم والامراض النفسيه والفوبيات وامراض الرهاب والاكتئاب والتوتر، لما جالها الامراض دي في الفتره دي كانت لوحدها، كانت عايشه لوحدها. ما تعيش لوحدك، عيش مع ناس صادقه، ما تعيش دماغك يعني وحشه، ما تعيش ساذج، ما تزعلش مني، ما تعيش عبيط. اللي حواليك اصحاب الملذه بس واصحاب الجو الحلو بس، وساعه ما تقع في مشكله ما تلاقيش حد يقف معاك، ما تلاقيش حد يتناقش معاك، ما تلاقيش حد يسيب نفسه عشان يقعد يتكلم معاك. صاحب ناس بجد انت قلبك عليهم وهم قلبهم عليك. اختار صح، طول ما انت في طريق ربنا اختار صح، ما تختارش غلط. ساعة ما تقع في أزمة من أكبر المشاكل بعد إن الواحد ما بيقولش يا رب وبيهرع إلى الله، من أكبر ما إن الواحد ما بيلاقيش حد يتكلم معاه، بيلاقيش حد يشتكي ليه. من أسباب الهم والغم والحزن أو من أسباب علاجها عبادة الله سبحانه وتعالى. قال تعالى إن الإنسان خلق هلوعا. هلوع، عارف المرعوب المفزوع، إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا. ده واحد راكب المرجحة يا عينش، ده حاجة مفيش خالص، مفيش أي ثبات نفسي ولا أي ثبات انفعالي. مع أقل مشكلة يتجنن، مع أقل خير يتجنن. واحد نفسيته وحشة جدا، ده مؤهل إنه يعيش مدمر نفسيا مع مشاكل الحياة. إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. من أسباب علاج الهم والغم والحزن القناعة. قال تعالى
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين. قال بعض المفسرين مختلفين ما بين الغنى والفقر، واحد غني وواحد فقير، هتفضل الدنيا كده إلا من رحم ربك. طب يعني ايه لما رحم ربك؟ قالوا أي بالقناعة، يعني اللي ربنا رحمه مش اللي ربنا اداله الفلوس، ولا اللي ربنا رحمه اللي ربنا خد منه الفلوس. امال اللي ربنا رحمه مين؟ اللي ربنا اداله الرضا، اللي ربنا قنعه بما اتاه. هي دي الرحمة بتاعت الدنيا. فرحمة الآخرة الجنة، ورحمة الدنيا القناعة والرضا. فاللي ربنا رحمه لا هو اللي خلاه سليم ولا هو اللي خلاه مريض، لا هو اللي خلاه غني ولا هو اللي خلاه فقير، لا هو اللي خلاه معاه دكتوراه وبورد امريكا وزماله بريطانيه، ولا هو اللي خلاه ما خدش ابتدائيه. امال مين اللي ربنا رحمه؟ لا هو اللي اداله الزوجه الجميله والاولاد الكثيرين، ولا هو اللي حرمه من ده. اللي ربنا رحمه هو اللي ربنا اداله الرضا والقناعه. هذه هي جنه الدنيا، وهذه هي رحمه الدنيا، هي رحمة الدنيا. اخواني واحبابي في الله، قضية الهم والغم والحزن قضية خطيرة جدا، اكبر قاتل على وجه الارض، اكبر سبب للموت على وجه الارض، اكبر سبب لنكد المعيشة والعياذ بالله على وجه الارض. قلنا السبب الاول، قلنا العلاج الاول التوسل الى الله. اما كان هؤلاء يسالون الله العافيه، التوجه الى الله، دعاء لا ادعيه. ما فيش سبب من الثلاثه دول الا والنبي عليه الصلاه والسلام اداك الدعاء ودعاء ودعاء وادعيه في علاجه. احفظ الكلام ده وواجه الحياه بيه عشان ما تندمش. لو العصايه بتاعت نفسيتك اتكسرت مش هتعرف ترجعها تاني. هي الوقت ممكن مشروخه، هي الوقت ممكن مضغوط عليها، انما لو اتكسرت ربنا يحفظنا ويعافينا سنين على ما ترجع سليمة تاني. كسر العظم بياخد شهور على ما يتصلح، ولكن كسر النفسية ممكن ياخد سنين وممكن لا يلتئم إلا بالموت. فخد بالك، خد بالك ان الجبس بتاع النفسيات غير الجبس بتاع العظم. خد بالك من نفسيتك كويس قوي وحافظ عليها بالدعاء والتوسل الى الله. الحاجة التانية بكثرة العبادة، الا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. الحاجة التالتة بان همك يبقى الاخرة. الدنيا جت، الدنيا راحت ولا في دماغك اصلا، وفي النهاية اتته الدنيا وهي راغمة. ده في النهاية. الحاجة الرابعة انك انت صاحب ناس نظيفة، ما تعيش في وهم الصحبة. مش صاحبك اللي بيجي معاك ماتش الكورة، مش صاحبك اللي بيجي يحضر لك فرحك بس، مش صاحبك اللي يقعد معاك على قهوة، مش صاحبك اللي يشيت معاك على السوشيال ميديا. صاحبك اللي لما يشوف الحزن في عينك ما يقدرش ينام الا لما يقعد معاك ويشوف مالك، ومش عشان يطبطب، عشان يعمل زي السيدة خديجة مع النبي عليه الصلاة والسلام، عشان يشوف حل عملي، عشان يتحرك معاك، يسيب مشواره عشان مشوارك. دور على ده، لما تلاقيه ما تطلبش منه ده، خليك انت الاول معاه كده، وثق ان مادام هو خامة نظيفة يبقى ربنا رزقك احسن من ملايين الدنيا واحسن من 1000 دكتور نفسي. هو الدكتور النفسي اعلى دكاترة نفسيين دلوقتي في الدنيا بيعمل ايه مع المريض؟ يقول له انا هقعدك مع حد في المعالج النفسي يتكلم معاك عشان ترتاح. يبقى الصاحب الوفي ده بقى تدفع له كام؟ شوف انت بقى لو رحت خدت كورس علاج عند معالج نفسي عشان نفسيتك ترتاح هتدفع فيه كام؟ صاحبك بقى اللي بيكلمك ده فضله عليك ايه؟ اعرف قيمة الناس واعرف يعني ايه صاحب، وما تعيش في الوهم من اجل ان يشفينا الله. اللهم يا ربنا اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء احزاننا وذهاب همومنا. اللهم انا عبيدك بنو عبيدك بنو امائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، نعوذ بك من الهم والحزن، نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. لا إله إلا
إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.